عندنا جرح ما طايب لليوم. ما اريد اعطلكم ولا اعطل نفسي، وهذا مجلس الى وقته. كنت من اقراهن الها هواي تتاثر. انا جويعد وحمل ضعف. انا جويعد وحمل ضعف. ضعنهم وجن غريب. احكي لك شيء بسيط، شيء بسيط. احد الاخوة زار سوريا ذاك اليوم، زار السيدة زينب، مؤمن صالح، ومن هناك زار رقية بأبي وأمي، لكنه خابرني من هناك مفجوع يبكي. خيرا فلان؟ قال سيد أنا البارحة شفت السيدة رقية بالرؤيا، قال وتسلم عليك يا سيد وتقول خل يقرأ أنا جويعد، أنا جويعد وحمل ضعنهم، ضعنهم وجن غريب وما نمنهم. أريد جواب، وبالذات أريد الشباب يجاوبوننا أكثر شيء. شبابنا كلكم تسمعونا، أنتم تجاوبون. تقول له أبويا يا أبو علي يا أبو، ويحملون وأنا أتفكر له. صاحت الأبوها الحسين بهذا الصوت، تقول له ابويا ابويا خذوني وياكم خذوني، والله خذوني عقبكم يا اهلي يعمن عيوني. الله اكبر، شو تريد بعد؟ قامت تقدم رغباتها بلكي ابوها يتحرك. تقول له ابويا خذوني خذوني وياكم اسرج الخيل، والله اسرج الخيل الخيل واحط براشكم الوجه الجليل. شباب اريد جواب بتاعت الحسين. تقول له ابويا يا ابو علي يا ابو، سوت فاطمة العليلة يا ناس يا عالم. بويا شيل راسك باوع لي. سوت فاطمة العليلة، قامت تقعد بباب الحوش، بس من جوا بداخل البيت تقعد بباب الحوش، وبلكي تسمع صوت واحد جايب لها ابو شارع، اكو واحد جايب لها خبر. تقول انا قعيد على درب اليمر، والله اليمرون اليمرون باخبار الغاضرية بلجي يدرون. امشونا للغاضرية، ما عندنا وقت بويا، موعظة قلبك محترق ادري بيك. ها وين بالغاضرية؟ يلا شباب. دورت دورت طلعت قلت لهم ما اقرا، انا مو قلت لكم ما اقرا. يلا شباب اقروا. دورت دورت طلعت الولين، دورت مطروح بالحظ لقيت. اريد جواب شباب. تقول اخوي يا ابو علي يا اخوي، انا وقعدت يمه وعاتبت، والله وعاتبيته وعاتبيته، مثلك شلون يعوف بيت. هذا البيت لأم علي للوالدة، هذا البيت إيه لأن ربتنا. أنا عمري 4 سنوات وأبوي راح، هي صارت الأبو، يسمعون الناس جميعا. والله جلعيد جلعيد واهل العيد غيور، يا يمه يا يمه يا يمه. اجا العيد وعلى العيد غياب، والله غياب غياب، والله شو موحشة يا دار الأحباب. يا الله، شيل ايدك شيل ايدك، خلينا نقرا هذا النشيد، ارجوكم كبار صغار كلكم شيلوا ايديكم، يلا خلينا نقرا مقطع هذا للحسين. اريد صرخه اريد صرخه اريد صوت، لان صوتكم ما جاي يطلع. للموت ما ننسى الحسين، للموت ما الله والدي اللي يجاوب، للموت ما والله. وين الشباب؟ بعد للموت ما شباب، ايدك ايدك على صدرك. ما اظن ننسى مصيبة كربلاء، ما اظن شباب بعد ما اظن ننسى مصيبة قلبيها ابو السجاد ضحى بكل وفاء، قلبيها ابو صرخة صرخة، والله يبقى عالي ومرتفع هذا النداء، يبقى عالي هذا النداء، بعد يبقى عالي ومرتفع. اسمع بوجوه كل الحاقدين للموت، والله بوجوه كل الحاقدين للموت. انيال اللي يجاوب للموت للموت ما والله ثورتنا الحسين، بعد للموت ما والله. يا الله يا الله يا الله، اقروا لنا هاي الآية، عندنا مرضى، عندنا ناس محتاجين الدعاء. يا الله، بسم الله الرحمن الرحيم. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء، أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء، أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. شبابنا اللي المعزبين قوموا توكلوا، خلونا نقرأ الدعاء، أنتم قوموا. بسم الله الرحمن الرحيم. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء، أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء، أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. هاي الخمس كلمات اقروهن بويا لقضاء الحوائج. يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين. اقرأ هذا الدعاء قربة إلى الله. اللهم كن لوليك الحجة وليا وحافظا وقائدا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. يا الله ثلاث مرات. عجل لوليك الفرج، عجل لوليك الفرج، عجل لوليك الفرج. اللهم اقض حوائج المحتاجين. اللهم من كان مريض أو عنده مريض من عليه بالصحة والعافية. اغفر ذنوبنا، استر عيوبنا. إخواني المعزين، أنا بخدمتكم راح أنزل أفتر عليكم كلكم، أسلم عليكم إن شاء الله تعالى. إلى أرواح المؤمنين والمؤمنات ومن مات على الهدى والإيمان، أموات الحاضرين والسامعين والعلماء والشهداء، لا سيما من اجتمعنا لأجلها المرحومة أم علي العلوية، زد في حسناتها يا الله، ارزقها شفاعة محمد وآل محمد. وإلى روحها وأرواح المؤمنين والمؤمنات ومن مات على الهدى والإيمان، أموات الحاضرين والسامعين والعلماء والشهداء والصالحين، بلغ اللهم الجميع ثواب الفاتحة.